هلا مو الشاطرة حتفرجيني شو مخبية هون؟ يلا يا شاطرة. والله هدول أغراضي أنا شاريتهم، ما سرقتهم من حدا. طبعا مو سارقتيهم، ما لك كنت سارقتيهم، بس عم اقول لحالي بدي اشوفهم بركة انا بجيب مثلهم، فرجيني اياهم. يلا خو. مشان ما اذيكي هاتي. يقبرني الاغراء، هاتي شو في معك كمان؟ بالون؟ زاد شيء؟ لا لا لا. ايوه. وهدول قديش شاريتيهم؟ 20. 20 مليون؟ لا. 20 شو؟ 20000. 20000. حلو. معلش لعب فيهم؟ لا شوي. شوي؟ بدي اخذهم بس هيك فترة طويلة معلش؟ لا فترة طويلة ما بقبل. طيب. عاد احنا بتشوفيهم؟ صبري قلبي شو درويشة. تقول لي الي. رجالي اياهم ها؟ لك يا حرامي يا كذاب، رجالي اياهم. رجالي اياهم، لك رجالي اياهم. لا شو بكم ثلاث صغار عم تخانقوا؟ عمو الله يخليك سرق لي لعبي، خليه يرجع لي اياهم. عمو؟ انا عمو؟ طيب ماشي. رجال اغراض لامك، عيب عليك، عيب حاج ولدني. هي اياهم. ما حرجع لياهم. بتعرف امك شو عم تعمل؟ شو؟ امك عم تسرق اغراض اولاد الصغار من الحاره، كلهم مسمينا الملقط. يا عيب الشوم عليك يا امي. لا صدق عمو، عم يكذب. عم تكذبوا لا؟ لا والله، روح اسال اولاد بالحاره، اسال شنبر. شو امي؟ والله يا استاذ انا ما سرقت شيء، خليه يرجع لي اياهم. رجالها اياهم لامك يلا. لا والله، بدي لي عافيتها مثل ما سرقت لي عافيتي فرجتني اياهم. لا حول ولا قوة الا بالله، شو بساوي فيكم انتوا اثنين؟ اخذتوه على الروضة يعني؟ رجالها اياهم بقى خلصني. انبسطتي؟ انبسطتي؟ بدك اياهم؟ ايه.